بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك كالكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون
في دين الله في دين الله أفواجا أفواجا فسبح فسبح بحمد بحمد ربك ربك واستغفره واستغفره إنه إنه كان توابا. كان توابا. أبس ختم رنا. नहीं, بسم बस। الله الرحمن الرحيم. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कितना बचा है बताओ मेरे को बड़ा करके। تبت يدا तब्बत यदा أبي لهب अबी लहब وتب वतब्ब ما أغنى عنه ماله अन्हु मालिहु وما كسب मा कसब سيصلى सयस्ला نارا ذات لهب नारं ज़ात लहब وامرأته वम्रातुहु حمالة الحطب हम आलतल हतब في جيدها في جيدها حبل من مسد. حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد قل هو الله أحد الله الصمد الله الصمد لم يلد لم يلد ولم يولد ولم يولد ولم يكن له ولم يكن له كفوا أحد. كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ قل أعوذ برب الفلق برب الفلق من شر ما من شر ما خلق خلق ومن شر غاسق ومن شر غاسق إذا وقب إذا وقب وقب ومن شر النفاثات ومن شر النفاثات في العقد في العقد ومن شر ومن شر حاسد حاسد إذا حسد. إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ قل أعوذ برب الناس برب الناس ملك الناس ملك الناس إله الناس إله الناس من شر من شر الوسواس الوسواس الخناس الخناس الذي الذي يوسوس يوسوس في صدور الناس في صدور الناس من الجنة من الجنة والناس. والناس. بس. اللهم اللهم آنس آنس وحشتي وحشتي في قبري. في قبري. اللهم ارحمني اللهم ارحمني بالقرآن بالقرآن العظيم العظيم واجعله واجعله لي إماما لي إماما ونورا ونورا وهدى ورحمة. وهدى ورحمة. اللهم ذكرني اللهم ذكرني منه ما نسيت منه ما نسيت وعلمني وعلمني منه ما جهلت منه ما جهلت وارزقني وارزقني تلاوته تلاوته آناء الليل آناء الليل وآناء النهار آناء النهار واجعله واجعله لي حجة لي حجة يا رب يا رب العالمين العالمين طول حياتي طول حياتي حتى حتى لقائك. لقائك.